وقال المخبل السعدي ذكر الرباب وذكرها سقم فصبى وليس لمن صبى حلم وإذا ألم خيالها طرفت عيني فما أشؤونها سجم كاللؤلؤ المسجور أوفل في سلك النظام فخانه النظم وارى لها دارا بأغدرة السيدان لم يدرس لها رسم إلا رمادا هامدا دفعت عنه الرياح خوالد سحم وبقية النؤي الذي رفعت أعضاده فثواله جذم فكأنما أبقى البوارح والأمطار من عرصاتها الوشم تقرو بها البقر المسارب واختلطت بها الآرام والأدم وكأن أطلاء الجآذر والغزلان حول رسومها البهم ولقد تحل بها الرباب لها سلف يفل عدوها فخم بردية سبق النعيم بها أقرانها وغلى بها عظم وتريك وجها كالصحيفة لا ضمآن مختلج ولا جهم كعقيلة الدر استضاء بها محراب عرش عزيزها العجم أغلى بها ثمنا وجاء بها شخط العظام كأنه سهم بلبانه زيت وأخرجها من ذي غوارب وسطه اللخم أو بيضة الدعص التي وضعت في الأرض ليس لمسها حجم سبقت قرائنها وأدفأها قرد الجناح كأنه هدم ويضمها دون الجناح بدفه وتحفهن قوادم قتم لم تعتذر منها مدافع ذي ضال ولا عقب ولا الزخم وتضل مدراها المواشط في جعد أغم كأنه كرم هل لا تسلي حاجة عالقة علق القرينة حبلها جذم ومعبد قلق المجاز كب ري الصناع إكامه درم للقاربات من القطان قر في حافتيه كأنها الرقم عارضته ملث الظلام بمذ عاني العشي كأنها قرم تذر الحصى فلقا إذا عصفت وجرى بحد سرى بها الأكم قلقت إذا انحدر الطريق لها قلق المحالة ضمها الدعم لحقت لها عجز مؤيدة عقد الفقار وكاهل ضخم وقوائم عوج كامدة البنيان عولي فوقها اللحم وإذا رفعت الصوت أفزعها تحت الظلوع مروع شهم وتسد حاذيها بذي خصل عقمت فناغم نبته العقم ولها مناسم كالمواقع لا معر أشاعرها ولا درم وتقيل في ظل الخباء كما يغشاك ناس الضالة الرئم كتريكة السيل التي تركت بشفى المسيل ودونها الرضم بليتها حتى أؤديها رم العظام ويذهب اللحم وتقول عاذلتي وليس لها بغد ولا ما بعده علم إن الثراء هو الخلود وإن المرأ يكرب يومه العدم إني وجدك ما تخلدني مئة يطير عفاؤها أدم ولئن بنيت لي المشقر في هضب تقصر دونه العصم لتنقبا عني المنية إن الله ليس كحكمه حكم إني وجدت الأمر أرشده تقوى الإله وشره الإثم ترجمة نانسي قنقر